ايش تتوقعون هذا شنو قبل ما يمشي الفيديو؟ طبعا اكيد حتقولون هاي جلاتين. تتذكرون الجلاتين الالوان؟ مو الحلقوم الالوان، لا، اكو جلاتين كان حامض حلو، احنا كنا نسويه بمعمل مال حلويات. كان اكو عراقي نسويه بمعمل مال حلويات، جلاتين يصير ما يتحمل طبعا حرارة، يعني لازم دائما باردة عليه الجو، لأن هو يصير جلاتين. نستخدم نسب معينة للشيرة، ما أعرف شنو، نسوي جلاتين يخبل. هذا ايش تتوقعون شنو؟ ما راح تتوقعون شنو هو هذا. تتذكرون من حكينا عن الرقي؟ قلنا الرقي بمادة جيلاتينية، يعني هم يعني يستخدم للوجه، للشغلات هواية من قشور الرقي. هاي قشور رقي تازة بدون القشر الفوقي الأبيض.